بالك واش كبتي، راني قدامي راني نبكي، قلبي راه يبكي لداخل. واش ندير؟ يعطولو دواه، شتي دواه شحال غالي. هيا صح، بقى على خير اختي، بقى على خير. صح. مدام معليش سقسيك. نعم. انا راكي تبكي. وليدي مريض وتمرمدت به وراح تدير؟ بزاف. سمعتكش. راح ندير ديك الطفولة مسعفة. تحطي في ال centre تسمحي في انا ولدك. ما قدرتش وليدي، ما قدرتش. لا حول ولا ما قدرتش، قلبي راه يوجع فيا بزاف، ما قدرتش. ما قدرتش، خطر نهار ياكل نهار ما ياكلش. راكي sûre؟ راني sûre وليدي، ما قدرتش خلاص. والباب اللي تروح ليها ما كاش. لا اله الا الله. تشوف وليدك هكذا، عندك ولد واحد وراه مريض. خونا راه تحت الصدمة وتشوفو وحاير يكبر في مريض الشي ما اللي حبش راه يبرا. يسمع راهو فيه. غير الدواء تاعو برك قلت لك راهو غالي. كاين واش عنده هو؟ عنده هذوك التوحد. نعم، كاين جمعيات مدام، اتصلي بهم، كونتاكتيهم. والله رحت ليهم. سمحيش في الكبده تاعك. رحت، ما انا مانيش. انا مدام لو كان ما سمعتكش قلت لها راني بالك. لا. راني نخمم بالك ندي بالك ما نديش، ما ندخلش روحي. لا. صح ولا لا شيخ؟ هذه. احنا على هذيك دخلنا رواحنا برك. لا. والخير ان شاء الله. ان شاء الله. قلت ناوي الخير ان شاء الله، وبالك تعرفي الدنيا هذه. لا، انا قلت هذيك الكلمة بصح راني بين وبين كبدتي، يعني نقول هكذاك بصح ما لقيتش حل، ما لقيتش حل واحد اخر اللي نديرو. ربي يا مدام، ربي وادعي ربي يستجاب. والله يا خويا العزيز غير عانيت في الدنيا هذه، عانيت بزاف. خونا راه يبان غايص ويخمم في الحل. قد ما تكون صابر خلاص ما تقدرش. ما فهمتش انا واش راه، والله ما فهمت. ها فهمتش. الله يهديهم ويهدينا، هذا واش كويس. الله يهدي ما خلق.